ايه يا منى؟ انت نسيت نفسك يا بت؟ عايزاني ارجعك السجن تاني؟ في ايه يا صلاح؟ مالك؟ مش بقولك نسيت نفسك؟ اسمي صلاح باشا. مالك ومال اختي؟ بتلف عليها ليه؟ انت فاكره لما تعملي كده هعرفك على امي واختي ولا هدخلك بيتنا؟ دي يبقى بتحلمي لما تشوفي حلمت ودني. ولا تكوني فاكره لما بطلع اقعد معاك شويه في البيت؟ بتطلع عندي تقعد في البيت والورقه اللي بيننا؟ الورقه دي بقى تبليها وتشربي ميتها. ايه لامي واختي يا منى؟ ابعدي عن طريقهم، هفعصك يا منى زي السلطان تحت جزمتي. مش كفايه ان انا فاتح لك محل ولميتك من الشارع؟ بتصرفي انت وامك واخواتك منه، ما تحمدي ربنا بقى. لا يا اخويا ما تزعلش نفسك، المحل بتاعك اهو والبضاعه بلحة. صاحب المحل اظن عارف مكانه فين، ابقى اطلع له وقطع العقد. اصله بيخاف منك يا حضره الضابط. شغل الركح ده ما يتعملش معانا يا بت. لمسح بكرامتك الحاره. انت والمحل وصاحب المحل تولعوا بجاز وسخ. اللخت يا منى. في البقية في حياتي الست سعدية ماتت. ماتت! ماتت ازاي؟ كنت سعدية ماتت؟ مين دول؟ معرفش بس بيقولي ان ابنك وهم طالعينها. ابويا عادل اخيرا شفتك يا حبيبي. وحشتني يا ابني. وحشتني يا عادل. وحشتني يا حبيبي. وحشتني يا حبيبي. ايه اللي حصل لك ده يا ابويا؟ طمني عليك. ده موضوع كبير يا ابني احكي لك عليه. طمني عليك. تعال جول يا ابويا. اهلا يا بنتي اهلا. اتفضلي اتفضلي. طمني عليك يا ابويا. انا في خير يا ولدي. المهم امك هتموت عليك. امي انا عايز اروح لامي المستشفى دلوقتي. ايوه يا ولدي بس استريح شويه من الطريق يا ابويا. يعني مش هينفع اقعد. جوليا مش هتستحمل الشقه. ما نعمل ايه؟ انا وامك اللي قعدنا طول عمرنا فيها. اللي يعجبك يا ولدي. يا خليك انت مستريح واديني عنوان المستشفى اروح اطمن عليها وارجع لك. طيب يا ولدي بس اقعد 5 دقايق مع ابوك. خمس دقايق. قولي لي يا جوليا والنبي 5 دقايق. ها مسخ صف ابوك ولا 5 دقايق؟ هقعد يا ابني. هي سعديه فيه ما جاتش ليا صباح. معرفش اقول لك ما جاتش ليه عشان ماتت وهي بتغسل. لا يما لا ماتت ده ايه؟ هما بس تلاقيهم بيدوها جلسة زيادة. يا اختي ارتاحت. هو بالي الشر. لا انا فرحانة الله. انا بس اللي مزعلني هبقى لوحدي مش هتبقى جنبي. اسكتي يا امي انتي تعبانة. ابدا مش تعبانة. انا النهارده حتى مرتاحه قوي. انا بس اللي مزعلني مش هشوف عيالك قبل ما اسيبك. هتشوفيهم يا ام هتشوفيهم. وعبد الله واقف بعيد لي. عبد الله كلم يا عبد الله. امي بتناديلك. الحمد لله.
بقيت زي الفل والله، بقيت زي الفل الحمد لله. امسك ايدي يا عبد الله. مالك يما في ايه؟ احلف على المصحف تخلي بالك من بنتي. ليه بس بتقول الكلام ده؟ والله العظيم والله العظيم لحطها في عيني طول ما انا عايز. والله العظيم والله العظيم. ربنا يخليكوا لبعض يا حبيبي. خلي بالك من امك يا عبد الله. حاضر يا حبيبي حطها في عيني. حاضر. اقول لك ايه؟ انا هجيب لك حاجه تشربيها، حاجه فواكه كده. الموت كأس وكل الناس شاربه. لا يا والقمر